Alors, salam alaikum. On va voir l'exercice du transformateur. Donc, on a un transformateur monophasé porte les indications suivantes sur sa plaque signalétique. Donc, nous avons des informations sur l'exercice. On a bien sûr la puissance l'oula, la puissance apparente, de volt ampère. Donc, la puissance apparente. On a le rendement du transformateur qui est 95%, et 0,95. On a la tension primaire qui est V1 nominal. On a la tension secondaire qui est V2 nominal. Alors, il nous demande, bien sûr, un transformateur monophasé. Alors, ce qu'il bien sûr, calculer le courant primaire nominal et un nominal. Donc, le courant, شوف ملي كيوجد ديال le courant كنخدموا غالبا بدو غلاسيون اما كتخدم بام بالرابور اذا كنعطيك الرابور اللي هو اي ان نومينال على اي 2 نومينال اولا كتخدم بلا بويسونس ابارونت. لا بويسونس ابارونت اس راه هي في ان نومينال في اي ان نومينال يعني في 1 في اي 1. الا كتبت لكم في 1 راه كتبت لكم في 1 نومينال هي في 2 فوا اي 2 صافي. دونك غالبا الكورون كتجبدو اما من هنا صافي يعني باش نعقلوا اما كتجبدو من الرابور اما كتجبدو من لا بويسونس ابارونت. هنا بيان سور ما عندناش الرابور لانه هنا يلاه غيسولك على الرابور فين هو. شنو الكيستيون هادي ريبريزونتي فين هو لو رابور هنا. شنو الكيستيون افال قالك دون ترانسفورماتور ما عرفتش المهم لو رابور هنا مسولين قالك ريبريزونتي لو شيما اون سيبوزون. المهم هنا طلب مني نلقى لو رابور ونتلاقاو معنا في ليكزرسيس ما علينا. دونك بمعنى اخر غنخدم بلا بويسونس ابارون. دونك دابا بغيت انا اي ان نومينال. شنو هي ان نومينال؟ هي اس نومينال على في ان نومينال. غدير لابليكاسيون نيميريك غتلقى هي 10 امبير عارفين لانه عندك شحال عندك بيان سور 2000 و 2200 على 220 هي 10 امبير. لو كورون اي دو نومينال دو ميم دونك اي دو نومينال هو اس على في دو نومينال بيان سور. دونك هي شحال هي 2200 على 127 غتعطيك 17.32 امبير. دونك هذا هو اي دو نومينال. دونك هذه هي اي دو نومينال وهذا هو اي ان نومينال. Alors, la question numéro 3, le rendement est précisé par une charge absorbant le courant nominal sous tension secondaire. Donc, nous allons faire le courant nominal, absorbant un courant. يعني كيهضرك فين كتكون لا شارج؟ لا شارج كتكون في السكوندير يعني هذا الكورون هذا absorbé par de la charge. و بويسكو هاد لا شارج كاينه في السكوندير يعني هذا الكورون اللي كيهضر عليه هو الكورون سكوندير. الطونسيون اللي خدامين عليها هي الطونسيون سكوندير نومينال يعني في دو نومينال. هذه الطونسيون اللي غتكون بيان سور في السكوندير et présentant un facteur de puissance égal à 0 AR. AR كتعني بانه زعما لا شارج اللي اندكتيف ولا كتب لك اف في يعني لا شارج اللي كاباسيتيف. الا كانت ريزيستيف راك تساوي واحد. الا كتب لك واحد بمعنى اخر كوس في ايكال يعني راه ريزيستيف لما يكتب لك ار او اف في. هنا قال لك كالكولي لا فالور دي بيرت دون لو ترانسفورماتور دون سي كونديسيون. دونك بغينا بيان سور لا فالور ديال لي بيرت يعني بغينا اش لي بيرت توتال اولا كاين اللي كيسميهم سيغما بيرت صافي. بغينا لي بيرت توتال يعني لي بيرت جول زائد لي بيرت فير. اش كنعرفوا حنايا؟ كنعرفوا بيان سور بان لو روندومون ديالنا هو بي ايتول اللي هي بي 2 ياك على بي 1. بي 2 شناهي؟ هي لا بويسونس ابسوربي هي لا بويسونس او نيفو ديال سكوندير. بي 1 هي لا بويسونس ابسوربي بار لو ترانسفورماتور او بريمير. هي شحال؟ هي بي 2 على شنو هي بي 1؟ بي 1 بيان سور راه هي بي 2 زائد لي بيرت توتال اللي بيان سور حنا اللي كيسميهم سيغما بيرت. دابا غندير جداء الطرفين جداء الوسطين اش غنحصل؟ الو شنو غندير هنا؟ دونك هاد الشيء في لو روندومون و بي 2 في 1 هادي غنعتبرها بحال عندي هنا واحد هنا يعني اش غندير هنا يعني هذا في هذا زائد هذا في هذا يعني غتبقى عندي شحال؟ غتبقى عندي لو روندومون في بي 2 زائد لي بيرت توتال ايكالا بي 2. انا شنو باغي؟ بيان سور هاد لي بيرت توتال غنقلب انا على هذا صافي. الوغ دابا بي 2 ياك زائد لي بيرت توتال اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا بي 2 على لو روندومون امبليك انا بغيت دابا لي بيرت توتال. دونك لي بيرت توتال هما بي 2 على الروندومون ناقص بي 2. دونك لي بيرت توتال غنعمل بيان سور بي 2 غيبقى لي هو واحد على الروندومون ناقص واحد. دونك هادو هما لي بيرت توتال ودير ابليكاسيون نيميريك صافين.
دونك صافي هادشي اللي كاين. دونك ضربنا هذا في هذا وهذا في هذا. يلا دابا بيان سور بغينا اش؟ بغينا بيان سور بي 2. شنو هي بي 2؟ بي 2 كنعرفوا حنا هي اي 2 اللي سميوها هنايا. هاد اي 2 راه سموها في دو نومينال هما هنا. هي في دو نومينال في اي دو نومينال في كوس في دو نومينال. وكوس في دو نومينال هو هذا. فهمت؟ واخا سماها كوس في ولكن راه كذاك لا شارج تكون في سكوندير. فهمت؟ دونك هادي عندك شحال؟ في دو نومينال ها هي 127. اي دو نومينال هي شحال؟ لقيناها هي 17.32. وكوس في هي بيان سور 0.8. فهمت؟ ولو روندومون هو عطالك هو 0.95. لو روندومون هو 0.95. دونك عندك كلشي. ملي غدير ابليكاسيون نوميريك كتلقى بان لي بيرت توتال غيخرجوا لكم هما 92.63 وات. صافي. Alors درنا la question 1 2 3. نمشيو دابا la question 4. قال لك انا représenter un schéma équivalent ramené au secondaire du transformateur en faisant apparaître les éléments classiques exposés dans le cours ديال من. Donc شنو هي la question بعد هذه؟ la question 4. Alors نكملوا l'exercice. Donc la question 4 غير نعاود سميتو schéma ramené au secondaire bien sûr هي هذه. Donc on a un transformateur parfait. عندي bien sûr هاد les éléments. Primaire bien sûr كيكون خاوي. هادي bien sûr هي V1 nominal. وهاد la tension normalement راه هي V2 nominal complexe. هاد le courant هو I2 nominal. وهاد le courant هو I1 nominal. كما كلشي complexe. وهنا عندي le rapport M. وهادي bien sûr كنسميوها RS لا باردون ديما هادي كنقلبهم. دونك هنا هادي كتسمى GXS وهادي كتسمى RS. وهذا الطونسيون هذا راه هو V2 0 كومبلكس. وهذا الطونسيون هذا هو دلتا I2 افيك XS هنايا راه هي اش كنسميوها اللي عقلتو كنسميوها لا رياكتونس ايكيفالونت رامني او سكوندير. و RS كتسمى la résistance équivalente ramenée au secondaire avec XS هي M au carré fois R1 زائد R2. عاوتاني نقلب هادو. هادي بيان سور شناهي هي M au carré X1 la réactance ديال primaire plus X2 la réactance تاع secondaire. وهادي بيان سور هي M carré R1 plus R2. هذا يرابيل هذا متفقين. هادشي ما مطلوبش منكم في السؤال غير انا نحتاجو لكم هنا. R1 هي la résistance primaire, la résistance secondaire, la réactance primaire, la réactance secondaire. نمشيو دابا la question 5 قال لك en supposant قال لك هادي هنايا la valeur des pertes. قال لك en supposant que régime sinusoïdal قال لك كنعتبروا انه في الريجيم sinusoïdal les pertes sont uniformément réparties entre pertes fer et pertes joule. يعني قال لك هادوك لي بيرت توتال اللي لقيتي دابا انت ياك راه نورمالمون شنو هما لي بيرت جول زائد لي بيرت فير. وقال لك يونيفورميمون يعني قد هادو قد هادو. يعني بمعنى اخر بحال بغا يقول لك بان لي بيرت جول كيساويو لي بيرت فير. هادي هي يونيفورميمون من الاخر. متفقين؟ قال لك هذا ايبوتيز اعتبره هو. نكملوا هنايا السؤال. قال لك انا كالكولي الوغ لا فالور دو تو لي زيليمون ريزيستيف ديال الشيما. شنو هما لي زيليمون ريزيستيف تاع الشيما؟ هما عندنا بيان سور لي زيليمون ريزيستيف هما ار اس. وكاينه حتى واحد لا ريزيستونس اخرى كتسمى ار ام. لانه نورمالمون هنا في هاد الشيما غامني او سكوندير هنا راه نورمالمون هاد الشيما هادي كتسمى شيما غامني او سكوندير دون لابروكسيماسيون دو كاب. عارفين؟ ولكن بحال دابا هنا ما ذكرش ليا لابروكسيماسيون. نورمالمون نتوما راه اغلبيه كنخدموا بيان سور بهادي. وراه ممكن نعطيك هاد الشيما حتى هي ممكنه. عارفين؟ هنا نورمالمون شوش قال لي وانا شوف رجع قال لك هنا يغوبريزونتي ان شيما ايكيفالون غامني او سكوندير. عارفين؟ ولكن ما هضرش ليا على لابروكسيماسيون دو كاب. عارفين؟ ما كاينش لابروكسيماسيون دو كاب يعني ضروري خاصني هاد الديبول مانيتيزون. هادي اش كنسميها هادي كنسميها جي اكس ام وهادي كتسمى ار ام. اولا كاين اللي كيسميها الار ام كاين اللي كيسميها ار اف لا ريزيستونس دو فويت. عارفين؟
يعني في هذه الحاله نقدر انا دابا نلقى لي زاليمون ريزيستيف شنو هما، نقدر نلقى ار ام ونلقى حتى ار اس، هادو هما لي زاليمون ريزيستيف. دونك جو ريبيت، شوف بالنسبه للناس تاع الدوزيام اني اس تي او، الناس تاع الباك راه عندكم غير عندكم ديما كاب، بمعنى اخر هذا ما كيكونش عندكم صافين. الناس اللي ابخي الباك البي تي اس كلاس بريبا اكسيتيرا، راه الا قال لك في هاد لا كيسيون قال لك عطيني ريبريزونتي ان شيما غامني او سكوندير وما ذكرتش لك لابروكسيماسيون دو كاب، ضروري خصك دير لي الديبول هذا صافي. حنا غنديرو بانه ما هضرش ليا لا كاب ونجبدو دي ريزيستونس، لان هذه كتعطى في ليكزامان بزاف هاد ار ام. اش كتسمى ار ام؟ دونك قلنا كاين جوج دابا بانو جداد، ار ام راه هي ار اف لا ريزيستونس دو فويت، او بيان كتسمى لا ريزيستونس مانيتيزونت، وهاد اكس ام او لا اكس مي كاين اللي كيتسمى اكس مي صافين. هذه كتسمى بيان سور لا رياكتانس مانيتيزونت. اش كتساوي؟ كتساوي ال مي فو اوميغا، ال مي فو اوميغا، هذه بيان سور بالاونغ. هذه كتسمى لاندكتونس مانيتيزونت صافي. دونك دابا نحاولوا نلقاو هاد الجوج متفقين. الوغ الناس تاع الدوزيام اني اس تي هذا حيدوه وغادي بلا ما تحسبوها صافين. الناس اللي ابخي الباك يتبعوا معايا هادشي هذا. عرفت هاد ليكزيرسيس من الناس تاع الباك راه ممكن هذه الشيء كيطلبوا منكم بارفوا كيقول لك حسبها ار ام. دونك ال اس هنايا اش كنعرفوا هنايا؟ العلاقه ديالنا هي بي ان سي سي على اي دو سي سي و كاري، و ال ام العلاقه ديالها حنا عارفينها هي هي يو ان باردون، هي كتكون في هي عارفين فين كاينه؟ هي كاينه في البريمير، في البريمير. دونك البريمير هو هذا وهذا هو السكوندير عارفين. دونك كنخدموا باش كنخدموا هي في ان نومينال على بي ان زيرو، يعني كنجبدو من لي بيرت. دونك نجيو دابا نكملو هنايا. الوغ بغينا لي زيليمون ريزيستيف هما ار اس و ار ام صافي. هما لي زيليمون تاع الشيما ايكيفالون، هي بي ان سي سي على اي دو سي سي او كاري. شنو هي بي ان سي سي؟ بي ان سي سي راه هما لي بيرت جول، و لي بيرت جول قلنا شنو هما؟ شوف قال لك هو قبل هنايا، قال لك راه لي بيرت جول كيساوي لي بيرت فير، يعني دوك لي بيرت توتال اللي لقيت شحال لقيت لي بيرت شحال لقيتهم انا؟ لقيتهم شحال؟ كنا لقيناهم هما 95 92 هاهم 92.63 92.63، يعني هذيك تساوي هذه، يعني ان لي بيرت جول، يعني ان لي بيرت جول هما لي بيرت توتال على جوج صافي. وشنو هي اي دو سي سي؟ اي دو سي سي حنا كنعرفوها راه هي اي دو نومينال. دونك صافي دابا عندك عندك دابا بي ان سي سي، عندك كلشي دابا اون بو كالكولي دابا ار اس، عندك بي ان سي سي وعندك بيان سور اي دو سي سي، عندك كلشي صافي. عندك بي ان سي سي وعندك بيان سور بي ان سي سي و اي دو سي سي، وغادير الكالكول. بي ان سي سي شنو هما؟ لي بير توتال على جوج. فين هما لي بير توتال؟ لي بير توتال هما هادو، هما 92.63. اي دو سي سي هي اي دو نومينال. اي دو نومينال شنو هي 17 فاصله، حنا كنا لقينا هنا هي 17 هي هذه هاي 17.32 صافي. ودير الكالكول وغادي تلقاها بيان سور. شحال لقيت انا ار اس؟ لقيتها هي 0.154 بيان سور اوم. بغيت دابا هادي ار ام لا ريزيستونس مانيتيزونت، و بيان لا ريزيستونس دو فويت كي اللي كيرمز ليها بيان سور بار اف بار ديفينيسيون. راه عندنا بيان سور ان ديمونستراسيون ديمونطريناها في الكور، هي في ان نومينال على بي ان زيرو. وشنو هي بي ان زيرو؟ راه هما لي بيرت فير، و لي بيرت فير عاوتاني راه هما لي بيرت توتال على جوج لانهم يونيفورميمون ريبارتي. يعني عاوتاني عندك هادي وشنو هي في ان نومينال؟ عاطينا لينا في ان نومينال هي 220 فولت. في ان نومينال صافي. وغدير عاوتاني لابليكاسيون نيميريك الام تخرج شويه كبيره، تخرج هي 1045 اوم، يعني هي 1.045 كيلو اوم. شوفوا لا كيسيون سويفونت. قال لك اسيدي دابا هنا فوالا اون سيبوزون كو ريجيم لي بيرت اما قال لك تو لي زيليمون ريزيستيف ديال الشيما اللي هما اش ار اس و ار ام. من بعد قال لك هنا لا طونسيون سكوندير افي دو سو ترانسفورماتور كتساوي، هنا راه قال لي لقى الرابور ما عرفت فين داير راه باقي ما كملناش واقيلا ليكزيرسيس، مي هنا راه كيهضر على الرابور. المهم هنا قال لك لا طونسيون سكوندير افي دو ترانسفورماتور هي اي في دو زيرو هي 133. قال لك كالكولي الوغ لو رابور دابا عاد غيبدا فوالا. دونك لا كيسيون ها الرابور راكم حنا كنقلب عليه. دونك لا كيسيون سيتي لا طونسيون سكوندير افي دي 220 كالكولي الوغ لو رابور دو ترانسفورماسيون ام نقطه. دونك ام حنا كنعرفوا هذه لا كيسيون 6 هي
في دو زيرو على في ان نومينال. في دو زيرو هي 133 و في ان نومينال هي 220. بيان سور الي ا يخرج لك ا بي سي، دونك لو رابور يخرج لك هو 0,604 inférieur à 1, donc c'est un 30 formateur ABC. En utilisant la formule en utilisant la formule simplifiée, donnant la chute de tension au point nominal, calculer la valeur de l'inductance de fuite ramenée au secondaire du transformateur. اش كنعرفوا هنايا؟ كنعرفوا هنا بان دلتا يو 2 هي في دو 0 ناقص في دو نومينال. شنو هي في دو 0؟ في دو 0 هي 133، دونك هي 133 ناقص شنو هي في دو نومينال؟ في دو نومينال هي 127. دونك عطاك شحال؟ عطاك 6 فولت، دونك هذه هي دلتا اي 2 لا شوت دو طونسيون سكوندير اللي كاينه هنا. هذه هنا غتخرج لي 6 فولت، بيان سور الموديول ماشي الفالور كومبلكس 6 فولت. ولكن حنا ما باغينش دلتا اي 2. انا اش كنقلب؟ انا كنقلب على شوف بغا لاندكتونس دو فويت. هذه شنو سمينا؟ هذه سمينا اكس اس ياك، ومن كيقلب على اكس اس. شنو اكس اس؟ اكس اس هي ال، شوف اما كنسميوها اكس اس اما نقدروا نسميوها ال مي اللي بغيتي نسميوها، نخليوها ال اس. دونك هي شناهي؟ هي ال اس فو اوميغا. هو كيقلب على هذه، هي اللي كيقلب هو على ال اس بالاونغي. هذه هي لاندكتونس دو فويت ديال السكوندير اللي كاينه او سكوندير. متفقين؟ يعني شنو دلتا اي 2 اللي كنعرف انايا؟ دلتا اي 2 هي ار اس كوس في زائد اكس اس سينوس في، كلشي فوا اي دو نومينال. انا كنقلب دابا على هذه اكس اس، يعني دابا غنقسم، دونك دابا ندير بحال هكا، هي ار اس كوس في زائد اكس اس سينوس في ايكالا دلتا اي 2 اللي كتساوي 6 على اي دو نومينال. وعندي اي دو نومينال، انا اش باغي؟ كنقلب على هذه، دونك اكس اس سينوس في هي دلتا اي 2 على اي دو نومينال ناقص ار اس كوسينوس في. ها هما صافي. نكملوا، نعاود دابا نقسم على سينوس في. غتبقى لي شحال؟ غتبقى لي اكس اس ايكالا دلتا اي 2 على اي دو نومينال موان ار اس كوسينوس في، كلشي على سينوس في. صافي قسمت على سينوس في. ولكن كنقلب ونورمالمون شنو هي الاكس اس؟ هاد اكس اس راه هي ال اس اوميغا. دونك دابا شنو هي ال اس؟ هي دلتا اي 2 على اي دو نومينال ناقص ار اس كوس في، كلشي على اوميغا سينوس في. متفقين؟ هادشي بيان سور باش غيخرج لك بالاونغي. عندك كلشي، واش عندنا كلشي؟ عندنا كلشي. دلتا اي 2 هي 6، اي دو نومينال هي 17.32. لقيناها ال اس اذا لقيناها دابا كوس في 0.8 وسينوس في اش غدير؟ ديرها فوا هادي في سينوس في هي سينوس كوس موان زان. هادي سينوس في غديرها بحال هكا، سينوس في راه هي سينوس كوسينوس موان زان ديال 0.8. واوميغا شناهي؟ اوميغا هي 2 بي فوا لا فريكونس، ولا فريكونس هو 50، دونك هي 100 بي راديون بار سكوند. صافي دابا ابليكاسيون نيميريك. دونك غتجي دابا هنا ملي غتعوض كلشي ال اس غتخرج لك هي، خرجت لي انا 1.18 10 على بويسونس موان 3 اونغي اللي هي 1.18 ملي اونغي. هذه لا كيسيون 7. لا كيسيون 8، هذه لا كيسيون 7. لا كيسيون 8 لا لا هذه لا كيسيون 6. هذه ماشي 7. دابا هذه راه غنديرو 7. لا كيسيون 7 قال لك calculer la valeur de la tension secondaire correspondant à une charge absorbant la moitié de la tension au secondaire nominale, toujours avec un facteur de puissance cos phi égal à 0.8. قال لك دابا لقى لي لا tension au secondaire, la tension secondaire ياك correspondant à une charge
الوغ لا كيسيون 7 قال لك دابا لقى ليا في دو نومينال ياك ملي لا شارج ديالي غتابسوربي غير اي دو نومينال على جوج. عارفين واش بغات العمليه؟ دونك شوف في دو نومينال كانت هي شحال عندنا شوفوها كانت هي 127 127 كانت كتساوي 127 ها هي ملي كنا كنابسوربيو اي نومينال اللي هي 17.33. دابا قال لك الى هاد لا شارج ابسورباتي غير النص شحال غيساوي في دو نومينال؟ هادي راه كيسيون. يعني دابا الى عندي هادي راه اي دو نومينال، الى عندي اي دو نومينال راه بحال عندي اي دو نومينال على جوج، يعني هي 17.33 على جوج امبير. دونك هذه المعلومه عندي. الوغ غنمشي لدلتا اي 2. شنو هي دلتا اي 2؟ هي في دو زيرو موان في دو نومينال. دونك في دو نومينال شناهي؟ هي دلتا اي 2 لا هي في دو زيرو ناقص دلتا اي 2. هادي الي فيكس. دونك شحال كتساوي ليا هادي؟ شحال كتساوي في دو زيرو؟ كتساوي بيان سور 133. ها هي ديجا عندي هادي. دونك في دو زيرو هي 133. وشنو هي دلتا اي 2؟ كنعرفوها حنا هي ار اس كوس في بلس اكس اس بلس اكس اس سينيس في كلشي فاش كلشي هاد المره في اي دونومينال على جوج، ماشي في اي دونومينال، في اي دونومينال على جوج، لان انت لا شارج ديالك راه الا ابسوربي جوست لا مواتي دو كورون نومينال. دونك سور دو. دونك عندك دابا كلشي ياك، عندك ار اس، عندك كوس في، عندك اكس اس، عندك سين في، هادشي كاع حسبتيه، وعندك هادي شي عندك هاي صافي 17 على جوج، وعندك في دونك صافي tu vas faire juste le calcul باش تلقى في دو نومينال. غنحسبها نوقف الفيديو نحسبها بعدا هو الاول. دونك ملي درنا لو كالكول لقينا بان دلتا اي 2 هي 1.07 فولت، ودابا هنا غنشد 133 نقصها من 1.07 فولت. دونك في دو نومينال غتخرج لك هي 133 1.07 غتخرج لك هي 100. دونك لاشي دو طونسيون نزلات لان الكورون نزل فولت. عارفين هادشي اللي كيقلبوا لي فهاد لا كيسيون. لا كيسيون سويفونت لا ديرنيير كيسيون قال لك هنا كالكولي لو روندمون. دونك هنا بغينا لو روندمون، قال لك كالكولي لو روندمون du transformateur lorsqu'il débite sur une charge absorbant la moitié du courant nominal toujours avec un cos phi. donc c'est simple. دونك انت ديجا حسبتي في دو نومينال ملي كيابسوربي، دونك جا حسبتي بانه اي نومينال ملي كتكون على جوج، ملي كيابسوربي اي نومينال على جوج لقيتي بان في دو نومينال هي شحال؟ هي 131.93 فولت. دونك لو روندمون ديالك هو بي 2 على بي 2 زائد لي بيرت توتال. لي بيرت توتال ما غيتغيروش، هما اللي لقينا قبيله 93.92.63. غتبقى لك فقط بي 2. بي 2 شناهي؟ هي في دو نومينال اي دو نومينال كوس في دو نومينال، ولكن عاوتاني غير لا مواتي ديال الكورون. شفتو ولا لا؟ دائما اون طرافاي افيك لا مواتي ديال الكورون. دونك عندك هادي وهادي غتعوضها ب 131.93 وكوسينيس في دو نومينال راه هو كوسينيس في هو داك 0.9 لانه قال لك اون غاردون توجور ها هو راه قال لك هنايا قال لك توجور افيك ان كوس في هو 0.8 اف في صافي. دونك بيان سور غتبقى لك وتلقى لو روندمون ديالك هنا ما عرفتش شحال خرج، ما تحسبوا نتوما يخرج لكم بيان سور بالبورسونتاج.